نساو لي ال plan اللي طرا لي انا البارح ديال حاط 1000 درهم وما دخلتش ال terrain. عاوتاني بغيت ناخذ les tickets الماتش الجاي ديال المغرب ومالي، سمعوا شحال قالوا لي الثمن. تنسولك عافاك واش باقي les tickets؟ Voilà، شحال ticket عافاك؟ كان ticket 20 مليون. قلت لك انا بايعهم بهذا الثمن، فهمتيني؟ دابا normalement غيجي اليوم ياخذ من عندي. يعني شحال الوحدة حسبتيها؟ 5000. 5000 درهم. اين catégorie؟ Catégorie 1. سير الله يعاونك عشيري، سير الله يعاونك. دابا انت عارف ولا انتم عارفين ماشي كلشي عنده 5000 درهم. راه بنادم هنا خدام في المغرب ب salaire ما كيوصلش 5000 درهم. تموت على كورة وعند داك الشغف اللي passionné، غتدخل terrain غتبان لك كتشجع وكتخرج كاع صوتك. انت بغيتي تانيليها بانك تعطي لواحد الناس اللي ب 5000 درهم. راه هادشي هذا اللي كديروا فيه ما غيخلي حتى حاجة تزيد بينا القدام، لا من ناحية بنادم انه يدخل يشجع، لا من ناحية terrain انه يعمر. حيت هاد الناس ثق بيا ما يكونش داك التشجيع اللي بغيتو، حيت التشجيع هو اللي كيخلي الفرقة تزيد بالقدام. باش ندوي هكا ماشي حيت قادر نشري داك ال ticket وخصني نسكت، ولا عطيني ticket ونسكت، حيت ناس كنعرفهم ما قادرينش يشريو بهاد الثمن هذا، شنو يريحوا في الدار؟ ناس هما اللي passionnés وكيموتوا على الكره، خصهم يبقاو في الدار هادو ولا يتفرجوا في قهوه.